السلام عليكم البنات، واش راكم؟ لاباس؟ ان شاء الله تكونوا ملاح يا ربي، ان شاء الله تكونوا ملاح. اليوم رجعت لكم فيديو جديد. هذا الفيديو رانا رايحين نورو فيه شوية صوالح هكذا نستحقوهم يوم الخطبة. قبل ما نفوت في الفيديو، اذا كنتي اول مرة تشوفي قناتي ما تنسيش تضغطي على زر الاشتراك الاحمر الموجود اسفل الفيديو وتفعلي الجرس باش يلحقوك الفيديوهات نتاوعي فور نزولهم على القناة. نبداو مع بعض. اليوم الفيديو نتاعنا حبيت نوريكم تجهيزات نتاع اليوم الخطوبة، يعني كي يجوا راح يجوا يشوفوك ولا يجوا يخطبوك ولا يجوا ليكم ناس دارك، يعني كيفاش توجدي واش لازم توجدي واش ما لازمش توجدي. اول حاجة نديرها دوك نوريكم دقيقة، انا راني مغطيتهم هادو دوزان تاع ال bac voilà parce que الناس يجوا et cetera، désolée. اول حاجة عندك ديريها انك ديري service نتاعك نتاع القهوة. هاوليك عندنا service، عندنا 6 كيسان normalement، 6 كيسان و 6 كيسان تاع حليب. حنا عندنا 12، حنا عندنا 12 mais انا حاطين 6 normalement، 2 4 6 7، حنا عندنا 12 واحد ورانا حاطين ما على باليش شحال هنا. مهم كيسان صغار وكبار le même service، يعني لازم يكون نفس ال service. عندنا تاع المغارف، ديري فيها مغارف. حنا انا دايرين لها هادي parce que هكذا مشبحينها بهادي، يعني كيف كيف assorti. طباسه نتاع الكيسان الكبار، طباسه نتاع الكيسان الصغار، وسنيويه bien sûr لازم تكون شابه. حنا عندنا السنيويه هادي، سنيويه تكون شابه، وديري لها تانيك هذا. عندنا هنايا عندنا الترموز نتاع الحليب وترموز نتاع القهوة، ترموز نتاع حليب وترموزه عفوا تاع قهوة. عندنا هنايا ترموزه نتاع ترموز نتاع لاتاي، bien sûr لازم تحطي ترموزه نتاع لاتاي. عندنا هنا تانيك هذه اللي نحطو فيها لاتاي j'espère ولا l'essentiel هادوما كامل مع بعض. عندنا الكيسان تاع لاتاي بالطباصه تاعهم، même هذه اللي نحطو فيها هذه سنيويه نحطو فيها حنا غير هادو زوج، نحطو فيها هادو زوج، وهذه نحطوها هنا مع الكيسان نتاعها plutôt. تاني كنديروا لها وحده كيما هذه. هادو مال الطباسه اللي نحطو فيهم الكاطو. شوفوا كيفاش مدايرين، كيفاش مخدومين، شابين بزاف البنات، يهبلوا. donc دقيقة نوريكم باليد اليمنى، هاوليكم كيفاش دايرين. شوفوا هادو ما يجوا 12 كيما هكذا، ويجي معاهم واحد كبير. j'espère راكم كامل شفتوهم. voilà هادو نحطو فيهم الكاطو، حنا ندو فيهم الكاطو موجد، يعني تحطي فيهم الكاطو. عندك شحال من نوع تاع كاطو، حنا عندنا 4 انواع تاع الكاطو. تحطي قبل هذاك الفراش اللي يجي هنايا كيما هذا mais يعني خاص بهذا، تحطي bien sûr الفراش هذاك. après هاكي رايحة تحطي فيها الكاطو نتاعك وتحطيه كي تجي راح تحطي bien sûr. واول حاجة واهم حاجة هي ال service نتاع jus، bien sûr service تاع jus. كاين service تاع jus هكذا يجي طاس ب6 كيسان ولا 7 كيسان لا ما على باليش، وطاس نتاع الماء bien sûr بلا ما ننساوه. حبيت نكون خفيفة ظريفة عليكم برك، نعطيكم لمحه خفيفة. ما ننساش دقيقة نوريكم les papiers les serviettes، دقيقة نوريهم لكم لهنا. هادوما les papiers serviettes انا خادمينهم، خدمتهم ماما. شوفوا كيفاش مدايرين، كيفاش راهي مطبقتهم et cetera في السلة هذه تاع العرايس وكلش. voilà هاولي كيفاش دايرين هادوما تاع la crème كما راكم تشوفوا، les papiers مع المغرفه. هادوما تانيك des styles باش نحطوهم في العراس، درناهم حنا تانيك هكذا في العراس. et voilà حنوريكم كيفاش نحطوهم. حنا نحطو هادو، نحي لهم المغارف، نحي المغرف نحطها بجيه، ونجيب هادي وين نحطها، نحطها لهنا هكذا، نحطها هكذا لهنا. كي تكوني دايرة déjà ال gâteau تاعك، ديري الكاطو تاعك وتحطي هادي هنايا هكذا. et voilà هكذا هذه هي. ان شاء الله هادو دوزان تاع ال bac bien sûr. اول حاجة نحطوها، نحطو jus بالطاس bien sûr. كي كملوا حنديرو jus نفرغوه في الطاس مع الكيسان voilà، ومن بعد نحطوه. après ça نروحو نجيبو القهوة ولاتاي مع بعض، في زوج مع بعض نحطو، ندخلو بسنيويه اللي فيها ال gâteau bien sûr تكون الكبيرة، نحطو فيها الكاطو. ومن بعد كي نروحو نجيبو سنيويه تاع les thermos، ومن بعد نروحو نجيبو سنيويه تاع الكيسان كيما راهي. هذه toujours تقعد كيما راهي. Même نغسلوهم كلش كيما هكذا ونوجدوهم ونحطوهم هكذا كيما راهم ونخليوهم واجدين. و même لاتاي نجيبو نحطوهم مع بعض. وكاين اللي يديروا كاطو مع يديروا، حنا درنا الوسمهم يا ربي القطايف مع لاتاي voilà، وشوية كاوكاو هكذا. وكاين اللي non يديروا هكذا، يحطوا هكذا sec، يعني لاتاي اللي يحب يزيد مع هكذا حاجة يحط لاتاي. Voilà، ان شاء الله يكون عجبكم هاد الفكرة. Bien sûr يعني ماشي لازم ديروا كيما هكا، هي مجرد فكرة صغيره. Voilà، ان شاء الله البنات يكون عجبكم الفيديو. اذا عجبك الفيديو تضغطي على زر ال like ما تنسايش، وضغطي على زر الاشتراك الموضوع اسفل الفيديو، وفعلوا الجرس باش يلحقوكم الفيديوهات نتاعي فور نزولهم على القناه. نحبكم بزاف بزاف البنات، bye bye.